السلام عليكم متتبعي قناة اشراق دياموند، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم طريقه ديال التحضير ديالي ديال الدجاج محمر. غنبداو دابا بالشرموله ديال الدجاج. عندنا هنايا القليل من القزبور وشوية ديال الثومه محكوكه وواحد نص واحد المعلقة شوية كبيرة ديال البزار وسكينجبير ومعلقة صغيرة ديال الهريسه كتشوفوا معنا. واحد شوية دابا غنضيفوا واحد شوية ديال الزعفران دابا غادي نضيفوا واحد عصير حامضه كتشوفوا معنا. غنعصروا هنايا واحد الحامضه كتشوفوا. دابا كما كتشوفوا معنا حنا كنخلطوا دابا هاد المكونات هادو ديالنا ديال الشرموله ديال الدجاج، خلطناهم دابا. ودابا انا كنشرمل في الدجاج كما كتشوفوا، كنشرملو دابا حنا هنايا في الدجاج. كنحاولوا ندخلوا داك القوام ديال الشرموله لداخل ديال الفروج. كما كتشوفوا معنا بهذه الطريقة هذه كنحكوا مزيان الشرموله في الدجاج من الداخل ومن الخارج بهذه الطريقة هذه. كما كتشوفوا دابا بما كملنا دخلنا لي الشرموله مزيان من الداخل والخارج، كنرميو عليه هذوك القشور هذوك الحامضات اللي كنا عصرنا عليه نص ديال الحامض. ودابا حنا كبينا عليه واحد لتر ديال الماء وكنخليوه يطيب. نزيدو يطيب ندخلو الفران. زدنا عليه دابا واحد شوية دابا ثاني ديال الماء وغادي نخليوه هنايا لينا دابا حتى يطيب ونرجعوا معاكم. زيدوا عليه دابا واحد المعلقة كبيرة ديال السمن وكاس ديال العنبه ديال زيت العود حتى يطيب، وغنخليوه دابا حتى يطيب لينا ونرجعوا معاكم. كتشوفوا دابا زدنا واحد راس ديال البصله محكوك على الدجاج ديالنا، نسيت ما قلتش لكم في الاول في المقادير، نسيت ما قلت لكم بلي خاصكم تثقبوه. شنو بغيت ندير؟ ولا عندي يتقب تدخل فيه الدم ديال الفرن وتدخلو العافية كله الفرن ديالو الجنح نفسية يتقب ويدخل العافية ميبقاش فيه حاجة غادي. دابا كنضيفوا واحد نص كاس ديال زيت العود. كنسدو عليها. وكنسدو عليها دابا. كنردوها طيب. وكنردوها طيب. ونخليكم دابا ونرجعوا معكم. دابا هنايا حيدت الدجاج ديالي من الكاميله، ها هو دابا طاب ليا. دابا انايا درت القوام ديال المروزيه على داك المرق ديال الدجاج. معلقه كبيرة. معلقه كبيرة ديال المروزيه على المرق ديال الدجاج، وخليته ثاني هنا كيطيب. كما كتشوفوا هنا دابا انا درت شوية ديال اللوز كنحمرو هنايا في القلايه هادي، وغادي نرافقو تا هو، نديرو تا هو الطبيصلات ونرافقو تا هو مع الدجاج. كما كتشوفوا معايا دابا انايا بما طاب ليا قبيلة الدجاج ديالي في الكاميله. دابا انا كندهن فيه بالسمن كما كتشوفوا معايا بهاد الطريقة هادي، كندهنو فيه دابا حنايا بالسمن، غندهنو كله بالسمن وغادي ندخلوه للفران يتحمر ونخرجوه ونرجعوا معكم. الا ما كانش عندكم متوفر عندكم السمن يمكن لكم ديروا الزبدة. كما كتشوفوا معايا.